لما مراتك تتعاكس وتروح تضرب جارك. انت جامده قوي يا بت. عايز ايه؟ انت جامده كده ليه؟ يا عم انت تاكلني ولا ايه؟ انت بتبص كده ليه؟ لا بس الحته اللي تحت بقت حلوه. طبعا. انت فاكر ايه؟ هو مين اللي جنب مين العبيط اللي جنبك ده؟ يا نهار اسود، ده جوزي. الحق ده شافني. وربنا ما عملت حاجه. وربنا لا اجيبك. يا عم غور. هتشوف. اما نشوف. فين الشباك ده ولا ايه؟ ده عبيط ده ولا ايه؟ ولا ايه؟ والله العظيم انا كلمتها. ده انا بقول لها انت جامده قوي، بتقول لي جوزي جنبي. قلت لها انا راجل محترم وكويس وكده. انت بتقول لها انت جامده ليه بقى؟ ها؟ قول لي ها؟ يا عمنا انا مالي، هي اللي جامده. انت فاهم؟ مراتك جامده قوي. انا بقول لها انت جامده، انا صريح. انت فاهم؟ بعرفها هي ايه. انا مالي بقى. وكمان انت جاي تعمل ايه يعني؟ انا جاي اعلمك الادب. خد يا. خد يا. عايز ايه يا عمنا بقى؟ انا خد بالك وربنا ما بخاف من حد. انت فاهم؟ فكك بقى من اللي انت فيه ده بقى وتعالى. انت عايز ايه؟ انت ما تعرفش ان هي مرات ياد؟ انت ما فيش تربيه خالص ياد. زعبولة ما كانش فاضي يربيك. لا انا ما اتربيتش. ليه بقى؟ عشان ليه ادب. ولو مشينا تاني في الشارع كلها لك كذا. انت فاهم؟ تحت عينيها بوظ وربنا موت لها. ايه يا عم؟ انت بتتكلم يا ده صرصار انت؟ طب خد. يا عمنا والله العظيم عيب. انت لو مالي ده تاني هموتك. ايه يا عم؟ بقول لك ايه، نهارك ابيض. ماشي يا عم، نهارك اسود. بس اقول لك ايه، لو قربت من الجامده بتاعتي تاني هموتك. انا حرمت، ما تقلقش. مش هقرب من مراتك الجامده تاني. جامده قوي. بقول لك ايه، انا مش هقرب منها تاني. بس انت ما تضربنيش تاني بالقلم عشان ايه؟ افاق صاير. انت فاهم؟ ممكن اكل قلم اموت في ايدك، وممكن اكلك بالدماغ. انت فاهم؟ بس انا مش عايز اعمل معاك كده عشان انت ما تموتش. فنارك ابيض وامشي يلا من هنا عشان ما ناديش ابويا زعبله. يا عم ماشي، بس اشوفك بقى بتبص لها تاني. المره الجايه موتك. ارجع يا. الراجل ده غشيم قوي، ايده تقيله. بس بقول لك ايه، مراته جامده. طب اعمل ايه؟ طب انا عايز اقنعه ان مراته جامده وانا عايز اتجوزها. المشكله ان هي متجوزياه والراجل ده كبير قوي وايده دي تقيله. ده كان انا موداني في داهيه. مش عارف اعمل ايه. بحبها الولايه دي بس عادي بقى، عادي. اعمل ايه؟ اخش الحمام. No, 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 no.